يم العيال لولب لولب صرت هيج اخو هيج وقت بالمطبخ. انا كنت ما اعرف اطبخ بس يسلموني التقلاف، قاعدة تلجين ولابسه حجابي، انا محجبة، عبال كان انا نزعت الحجاب يم العيال، العيال free وقالوا لي نزعيه، بس انا عندي حمى، انا عبال كان نازعته والله. ها نفس هاي سوحل بيها خوش الدشداشه. شلون تطبخين جوجو؟ هذا شو قصة حياتك هسه؟ مو انا يمكن يعني لابسه هيك، انا بالبيت ما البس هيك، بس انت نحترم كان انت بنات شلون البس يمكن هيك. كنت هيك وحق هذا الله يسحل بالدشداشه والحجاب، وبتموز اقعد اقلي 15 نفر، هم اقلي البوتيته، الكبه، الكباب، كله انا اقلي. هيك صرت يم العيال ويا امي خطيه كل شيء ما شايفه من عندي. امي كانت تقول لا تقربون يم الطباخ، تحترقون تحترقون، انت بس تدرسن، كل شيء ما اريد من كان، لحد ما طلعت انا هيك. سبب امي مو سببي. المن بنات كان النداره رجاء، بس هسه خواتي نفس الحالة نادرات كان ليش هيك؟